اهلا البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. شوفوا يا البنات، جبت لكم اروع واروع غوسيت تاع بيتزا نقدر نمدها لكم في اليوتيوب. شوفوا جبت لكم بيتزا اون ديغي طايبه برا في الفو دو بوا. طايبه برا يعني في هذوك الفرن تاع الحطب. جات مجمره وخفيفه والفيولي مهويه يعني وبنينه ما نقدرش نوصف لكم. شوفوا يعني الصوره تتكلم على نفسها. دوك نوريكم طرف مقطع باش تشوفوا العجين داخل كيفاه مهوي، يبانوا يعني بيان لي زالفيول تاع لاباط. شوفوا كيف راهي مهويه البنات. هذه بيتزا بوازي بالصلصه البيضاء. دوك نوريكم كل وحده كيفاش درت لها لا غارنيتور تاعها. بيان سور لا ديكوراسيون اللي كيجي في البيتزا يعيطوا لها لا غارنيتور. شوفوا لاباط كيفاه راهي، يعني ما شاء الله حاجه تحفه. قلت لكم يعني افضل وصفه راح تلقاوها في اليوتيوب. عفوا راني مريضه، سامحوني البنات، لا فواتير راهي شويه غويي. شوفوا البنات الوصفه تاع الخبز تاع لي ساندويتش تاع الخبز البالونه، وهذه لازم تجربوهم. نروحوا مع بعضنا نديروا الوصفه. عندي نحط في البول تاع البيتخان كاس تاع فرينه، مغرفه كبيره تاع الخميره تاع المطلوع، مغرفه كبيره تاع السكر، وزوج كيسان تاع الماء دافي. كيما كل مره يعني خلاص راكم تعرفوا الطريقه تاعي، لازم نخدم لو لوفان تاعي نخليه يخمر، ومن بعد نكمل الوصفه تاعي. نخلطو مليح، نغطيه نخليه 10 دقائق يتفاعل مليح، ومن بعد نكمل الوصفه. بيان سور اللي ما عندهمش بيتخا يخدموا بيديهم عاديه، يعني تجي نفس النتيجه، ولا يقدروا يخرجوا اخر من بيتخا. وحده تخدم بيدها يتخرج زعفها في لاباط. نديرو دوكا الكروشي، نجيبو كاس تاع سميد رطب. البنات يعني جد مهم انه السميد يكون رطب مش متوسط. عندنا لهنا مغرفه كبيره تاع اعشاب عطريه، عندنا 80 مليلتر تاع الزيت. 80 مليلتر يعني بريسك تقريبا فنجان تاع تاي. اللي ما عندهمش ميزان يديروا فنجان تاع تاي. زيت عادي ولا حبوا زيت زيتون ما كانش مشكل. عندنا زوج مغارف كبار تاع لحظه. لحظه تساعد في العجين محسن. درت الملح، كون درت الملح بيان سور عينك ميزانك. ديري مغرفه كبيره بصح مش معمره مش بومبي. ونزيدو كاس تاع ماء دافي. يسمى لا غوسيت فيها 3 كيسان تاع ماء، زوج كيسان على الاول، وفي المرحله الثانيه الكاس اللي بقى. نهز ديما انا غيسيبيون كون راح نعجن، نهز غيسيبيون نغربل فيه الخميره باردون، نغربل فيه الفرينه باش من بعد نزيد فيه راحتي، ما نبقاش نغربل بالشوي. فوالا ندير دوكا الفرينه ونعجن حتى دوك تشوفوا لاباط كيفاش نتحصلوا عليها. الفرينه ما تزيدوهاش على ضربه واحده، زيدوها بالشوي باش ما تخدعكمش، باسكو سي تري امبورطون انه العجينه تاعنا تجي جاريه. باش يحسوها مش راح تحصلوا على نفس النتيجه. يعني هذا هو السر تاع لي بان هذو لي بات اللي يكونوا خفاف، انه العجينه تخليوها كورونت جاريه. شوفوا كيفاش هاي العجينه. دوك هكذا نلمها، فوالا نحيها على البيتخان، يعطيه الصحه. نحيوه دو كوتي. واللي ما عندهاش البيتخان دير بيدها ليسونسيال، ما تشيحهاش برك. راكم تشوفوا لا تيكستور تاع لاباط كيفاش تتلازق. العجينه هذه ما تسحقش تتعجن. الخدمه تاعها في التخمير، تتخمر 3 مرات. يسمى العجينه حمو ما يهمش، ماشي بيدك ماكش راح تتعبي. تلاوي شويه تلميها هكذا ما تشيخيهاش، هذا مكان. سينو الخدمه تاعها اكل راهي في التخمير. السر تاعها اكل راهي في التخمير. شوف كيف راهي تتلازق. فوالا شوفوا البنات، نلمها دوكا، ندهن البول تاعي بالزيت. شوفوا لاباط كيف راهي. ندهن البول تاعي بالزيت ونغطيها تخمر التخميره الاولى. شوفوا راني خليت لكم هكذاك مقاطع باش تشوفوا مليح كيفاش راهي. وشوفوا البنات كيفاش تلموها.
دوك شوفوني كيفاه نلملموها بهاد الطريقه باش ندخلو لها الهواء. فوالا هذه ليطاب هذه راهي بزاف مهمه. شوفوا لمو هكذا، نديرو الزيت في الغيسيبيون باش من بعد تطلع فاسيلمون، يخليها تخمر مليح. عفوا البنات. نحطوها دوك ونغطيوها ونخليوها تخمر التخميره الاولى. البنات لاباط تاعنا حنخمروها 3 مرات. نروحو دوكا هي تخمر نوجدو صلصه البيتزا تاعنا. عندي كيلو ونص تاع طماطم، من كيلو حتى الكيلو ونص. عندي كان فلفل حلو، واحد فلفل حار، 2 حبات بصله، الثوم نحيولو لو جرم الدخلاني بيان سور باسكو قلنا انديجست يدير مشاكل في الكولون، عندهم مشاكل يضرهم. 2 حبات زروديه، امتي بوكي تاع الزعتره، عندنا مغرفه كبيره تاع الطماطم كونسيرف، وعندنا مغرفه كبيره تاع السكر باش يكسرنا الحموضيه تاع الطماطم كونسيرف. دوكا ندير علامه زائد في الطماطم، نغلي الماء، نحط الطماطم تهز فيه غليه واحده برك، نحيها باش نقشرها فاسيلمون، ونقطع هذه المقادير وكل في مرميطه في مرميت. ومن بعد نزيد فلفل احمر، الملح، فلفل الكحل، ونغطي عليهم ونخليهم يطيبوا، وزيدوا 2 مغارف تاع زيت بيان سور. الصلصه البيضاء فيها كاس حليب، كاس كريم فريش، طرف تاع الفرomاج بلون، شويه فلفل الكحل والملح. هما ثاني نخلطهم مليح ونحطهم في مارميت يطيبوا وحدهم حتى يعقدوا. نولي لاباط تاعي نلقاها خمرت، شوف كيفاش تخمر الله يبارك. نهبط لها الخمور. شوفوا البنات انا سانسيرمون مالفه لا طوماط تاع لا صوص طوماط ديما نوجدها لافونس، ونقسمها في دي بواط ولا في دي ساشي دو كونجيلاسيون ونكونجليها. يعني راهي عندي في كونجيلاتور وشي دوك هذيا خدمتها غير على جالكم باش تشوفوها. شوفوا لاباط كيفاش نلموها باش ندخلو لها لداخل الهواء. نلموها بهذه الطريقه. يسمى كي تعود الطماطم رخيصه نتوما خدموا منها، كيما دوك هاي غاليه تلقاو عندكم نتوما صوص طوماط. لا بيتزا تحب طماطم تلقاو عندكم خادمينها. نغطيوها ونحطوها تخمر اون دوزيام فوا، هذه المره الثانيه يسمى. شوفوا كيف خمرت، نزيدو نعاودو نهبطو لها الخمور كالعاده. شوفوا لاباط كيف راهي خفيفه، شوف كيف يدير البنابل. هنا ديجا تعرفي بلي لاباط تاعك راهي ناجحه. شوفوا كيف راهي خفيفه الله يبارك. تعاودي نفس العمليه، تسيد دخلي لها هكذا الهواء بهذه الطريقه وتحطيها الزيت تخمر للمره الثالثه والاخيره. هذه سي با هكذاك بالك سي با لابن. كاين دي غوسات يقولك بيتي بيتي لاباطو، هذه 3 مرات تكفيك. فوالا هذه الاخرى خلاص. شوفوا لاباط كيف راهي، يعني ما شاء الله تبل. نهبطها. انا لي بيتزا حبيت نديرهم كبار، قسمت لاباط تاعي على 4، وانتي اللي حبيتيهم صغار تقدري تقسمي على 6 على 7 8 صا ديبونتي قد شاكي حبتها. فوالا نقسم لاباط اللي نلقاها صغيره نزيد لها ملي تبان لي كبيره. نهز ان بلاطو ندير فيه السميد رطب، يعني شفتوني انا جو بريفير نخدم بالسميد رطب على الفارينه. فوالا نبولي لاباط تاعي ونحطها. اونتر طون الفور راني شعلتو ساعه من قبل ما هاد العمل. كي حطيت لاباط تاعي بدات تخمر المره الثانيه شعلت الفور، حطيت داخلو بلاطو. انا عندي بلاطو قديم ديما نطيب فيه لا بيتزا. شوفوا لا صوص طوماط كيفاش جات. قلت لكم
نحط بلاطو في النص تاع الفور، نشعل الفور تاعي اقصى درجه، نحط البلاطو فيها مقلب. عندي هذه ما عنديش قدم بصح وريتهم لكم باسكو هذو ديما نخدم بهم، ماشي حنروح نشري وحده جديده على جال لا فيديو نخدم بهذو. عندي بابي ورق الطهي، بابي كويسون لافابل هذاك مقطعاتو على قد لا بيتزا اللي نخدمها. وعندي هذه لا بلانش نخدم عليها ديما. هذا سميد رطب، ندرر سميد رطب على الورقه تاع البابي كويسون لافابل هذا، دوك تفهموا الله باش نخدمها لهنا ونديها ديريكتومون نحطها على البلاطو. هو راه سخون يغلي في الفور، ما نجبدش البلاطو ما يخرجش خلاص يبقى في الفور. شوفوا الطريقه نخدموا بها، ندرر السميد ونبدا من النص نروح للحواف باش نخدم لها حواف. الحواف تاعها ما تمسوهمش خلاص. شوف كيفاش تديروا من النص وتروحوا، ها ما تخافوش منها راهي خفيفه خلاص. هنا راني سرعت لا فيديو، يعني قد ما سرعت وجاتني طويله صح معليش. ليسونسيال هاي باينه، ما مسرعتها هي باينه الطريقه كيفاش راني نخدم. شوفوا البنات قلت لكم بلاطو حطيته مقلب باش يجيني ساهل، كون نحطو على عادي على الوجه تاعو كي نجي نحط البيتزا ولا نهزها نقدر نقيس يدي نتحرق. سي بور سا لي قلبتو هذا مكان باش يجيني السطح تاعو بلا. نولي نهز لا بلانش هذه نحط بلا بيتزا بالبابي كويسون، دور نزليكم هكذا على البلاطو ونسكر الفور. شوفوا دوكا ندير لها لا صوص طوماط. انا الاولى درت فيها صوص طوماط، درت لها رشه تاع شيدار، هزيت اللحم ملحيني مش طايب ناكد لكم. داووه بالملح وفلفل الكحل ورشوا هكذا، ديروا هكذا شوي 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 يطيب مع البيتزا. ما تخشنوش، ما ديروش دي بولات راه ما يطيب لكمش، ديروا هكذا شوي شوي. نديروا فرomاج بلون. الزيتون اللي كنت درته في الزيت، درت عليه الزيت وحطيته يعني تشرب الزيت هذاك باش ما يشحليش في الفور. والاعشاب العطريه ونحطها مباشره في الفرن. شوفوا كيفاش انا حطيتها بركه. هاي ديجا لو طون اللي جبت التليفون الكاميرا لقيتها ديجا بدات تبنبل وبدات تحمر تدي لون. ثم الطيب سي بور سا اللي تجي مليحه. كي تلقى الفور سخون اقصى درجه وتلقى البلاطو سخون ثم تبدا تطيب لكم. هي البيتزا قد ما تطول في الفور قد ما تجيش مليحه، قد ما تصلح لكمش. شوفوا البنات النتيجه قدامكم. كي نشوفها قريب تحمر خلاص ما بقى لهاش نخرجها وندير لها القوده من فوق. شوفوا الشيدار اللي استعملته من الاول او سواقي درت غير بنابولي، والشيدار مليح، الشيدار نوعيه جيده. وهاني دايوغ ندير غير بشوي برك باسكو ما نتوما شوفوا مش لازم ديروا بزاف فرماج وبزاف. ديما راني نقول لكم هاد الحاجه، شوي من بطاطا، شوي زيتون، شوي طرف تاع شيدار، طرف ولا طرف فرماج مليح مع طرف موش مع طرف نوعيه تكون موان، تكون شويه يعني لو بري تاعها موان شير. يعني تديروا مقادير. ندهن دوك الحواف تاعها وكل بزيت زيتون. شوفوا النتيجه. هذا البابي نحيه ننفضو ونعاود نخدم عليه بيتزا الدوزيام. والفور راهو شاعل ما يطفاش خلاص. شوفوا دوك نوريلكم هذا يسخون هذا وين طابت. شوفوا لاباط كيفاش تبان، والله نديري طايب في الفور تاع برا. هذه البنات لازم تجربوها. هو السر كل في التخمير لاباط بيان سور. لا غوسيت تاع لاباط يعني ناجحه. التخمير 3 مرات، والبلاطو اللي تخليوه في الفور ساعه هو شاعل. الفور شاعل اقصى درجه والبلاطو ساعه وهو الداخل يسخن مليح. يعني هاي لاباط قدامكم تشوفوا فيها. نروح دوكا سي با لابان ندير لكم مقاطع كي كنت نحل باسكو راكم شفتوا الاولى. ندير لكم غير لي غارنيتور. هذه لا دوزيام حليتها بنفس الطريقه، درت لها لاصوص طوماط، درت لها الفلفل الاحمر، الفلفل الخضر، درت لها شويه تاع لا موزاريلا تاع تاع الشيدار صفر الله، درت شرائح تاع البصله الخضراء، شويه تاع شامبينيون، شويه تاع طون استعملت غير باطا برك تاع الزيت، نحيت لها الزيت تاعها ودرت بها كي العاده. نحطها طيب نجبدها نزيد لها شويه تاع القوده.
فوالا ندير لها القوده نرجعها للفور وكي نخرجها نعاود ندهنها بزيت زيتون الحواف تاعها. ديما لا بيتزا كي تجبدوها من الفور دهنوا لها الحواف بزيت زيتون. فوالا شوفوا البنات دوك نوريها لكم. انا نخطو كنت بديت نحل في الثالثه. شوفوا البنات من تحت كيفاش تجي، يعني تجي بيتزا ولا اروع. هذه هي لا تروازيام. ندير لها كالعاده لا صوص طوماط، ندير لها شويه تاع شيدار قلت لكم نابولي برك، ندير لها فلفل الوان، مرقاز 3 مرقازات طيبتهم نص طياب وقطعتهم على نص ديكوريت بهم، شويه فطر، شويه تاع فرماج بلون، شويه تاع زيتون كحل، اعشاب عطريه وفي الفور ديريكتومون. نخرجها كي طيب ندير لها القوده نعاود نرجعها غير يذوب الفرماج برك ونخرجها ندهنها بزيت زيتون كالعاده. يعني البنات هذوما اقتراحات برك تاع لي غارنيتور، نتوما ديروا بيان سور بوش عندكم بوش راكم حابين على حسب الكو تاعكم. يعني مره على مره الواحد يسو في بليزير. هذه هي الرابعه الاخرى، لا صوص بلانش. هذه بوازي بيتزا بوازي. شوفوا لا صوص غليت هذيك الكريم فريش والحليب والفرماج حتى نوليو هكذا بهاد لا تيكستور وطفيت عليهم خليتهم بردو. ندهنها في لا بيتزا تاعي. شوفوا لا حبيتوا لا بيتزا معمره مليح ديروا كاس حليب كاس كريم فريش. ندير لها لهنايا شويه تاع باتي. هو يكون عندكم الدجاج فيمي احسن، انا ما كانش عندي درت شويه باتي، درت شويه زيتون خضر دي نوايوتي فلفل الوان فطر مايس والفرomage غابي والاعشاب العطريه بيان سور. هذا مكان البنات. هذه الوصفه تاعي ان شاء الله تكون عجبتكم واستمتعتوا بها، ان شاء الله تجربوها. ما تنساوش البنات بارطاجيو في لي جروب، بارطاجيو مع اصدقائكم. تهلاو في رواحكم وسلام. يعني راهي الصوره تعبر عن نفسها، ما كان له نبقى نهضر.